الحمد لله الملك العلام ذي الفضل والإنعام، أحمده سبحانه وأشكره أن جعلنا من خير أمة أخرجت للأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير من صلى وصام وحج البيت الحرام، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الكرام وأصحابه العظام والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله عباد الله واستعدوا للقائه وتزودوا من دنياكم لأخراكم. اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. واعلموا أن الأيام والليالي خزائن أعمالكم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أيها الإخوة المؤمنون، أصبحتم في يوم عظيم وموسم من مواسم البركات وفرصة للفوز بالرحمات، يوم شريف ما طلعت شمس على يوم خير منه، يوم عظيم عند أهل الأرض وملائكة السماء، أقسم به الملك العظيم، وهو سبحانه لا يقسم إلا على أمر عظيم، فقال جل في علاه: وشاهد ومشهود. قال عليه الصلاة والسلام: اليوم الموعود يوم القيامة، واليوم المشهود يوم عرفة، والشاهد يوم الجمعة. رواه الترمذي وحسنه الألباني. فأهلا بالشاهد والمشهود، وهنيئا لكم الفضل الموعود، يوم عظيم أكمل الله فيه لنا الدين وأتم لنا فيه النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. في مثل هذا اليوم قام نبينا بين الجموع بموقف الرحمات، في ناظريه من البشائر أمة قرت بها عيناه في عرفات. شهدوا له أدى الأمانة ناصحا رغم المتاعب واثق العزمات. الشمس تدنو للغروب وكلهم رمقوا الحبيب بأبلغ النظرات، والناقة العذباء تخفض رأسها الوحي جاء بأصدق الآيات. واستبشر الأصحاب لما أبصروا بشرى تلوح بأطهر الوجنات. نزلت عليه اليوم أكملت لكم حتى اطمأن بهذه الكلمات. والملهم الفاروق بعد سماعها بث الشعور يدافع العبرات. بعد الكمال النقص تلك حقيقة، ورحيل خير الخلق حتما آتي. وفي يوم من خلافة عمر رضي الله عنه دخل عليه أحد أحبار اليهود فقال: آية في كتاب ربكم لو علينا معاشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. فقال عمر رضي الله عنه: وأي آية؟ فقال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال عمر رضي الله عنه: قد عرفنا ذلك اليوم والمكان الذي نزلت فيه على النبي صلى الله عليه وسلم، وهو قائم بعرفة يوم الجمعة، فهنيئا لكم اجتماع الشاهد والمشهود، وهنيئا لكم الفضل الموعود، وهنيئا لكم يوم العتق من النار. فعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. رواه مسلم. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: ويوم عرفة هو يوم العتق من النار، فيعتق الله تعالى من النار من وقف بعرفة ومن لم يقف بها من أهل الأمصار من المسلمين. فلذلك صار اليوم الذي يليه عيدا لجميع المسلمين في جميع أمصارهم، من شهد الموسم منهم ومن لم يشهد،
لاشتراكهم في العتق والمغفرة يوم عرفة ويوم الدعاء ويوم ترتيب الألسن والقلوب بكلمة التوحيد. قال عليه الصلاة والسلام: خير الدعاء دعاء عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رواه الترمذي بسند حسن. ومن السنة في هذه الأيام الفاضلة التكبير مطلقا ومقيدا، والمقيد هو الذي يكون أدبار الصلوات المفروضة، ويبدأ من فجر يوم عرفة حتى آخر أيام التشريق. قال معاذ بن جبل رضي الله عنه: ما شيء أنجى من عذاب الله من ذكر الله. ألا فاتقوا الله عباد الله. اجتمعت في يومكم هذا نسائم الخيرات وموجبات الرحمات، جمعة وعرفة وساعة إجابة، فلنكثر من الدعاء والذكر، فرب دعوة فتحت لها أبواب السماء فسعيد بها صاحبها في الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله لا تنفعه الطاعة ولا يضره العصيان. أحمده سبحانه وأشكره على كريم الفضل وعظيم الامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل يوم هو في شان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي الرحمة والإحسان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد عباد الله، فغدا يوم يغفل فيه بعض الناس عن العبادة، هو يوم النحر، يوم الحج الأكبر، يوم عيد الأضحى المبارك. قال عليه الصلاة والسلام: أعظم الأيام عند الله يوم النحر، ثم يوم القر، ويوم القر هو يوم 11. وإن من سنة النبي صلى الله عليه وسلم في يوم الأضحى التقرب إلى الله بذبح الأضاحي. قال أنس رضي الله عنه: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين، فرأيته واضعا قدمه على سفاحهما يسمي ويكبر، فذبحهما بيده، متفق عليه. ووقتها من بعد صلاة العيد إلى غروب الشمس اليوم 13 من أيام التشريق، فطيبوا بها نفسا، فخيروا أنفسها، وتجنبوا المعيب منها، لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. واخرجوا في صبيحة عيدكم مبكرين ومكبرين، متجملين متطيبين، واشهدوا صلاة العيد مع المسلمين تأسيا بنبيكم صلى الله عليه وسلم. ألا فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أنكم في يوم عظيم. اليوم يوم الفضل والإحسان، يوم الرحمة والغفران والعتق من النيران، وما رؤي الشيطان أحقر ولا أصغر منه في يوم عرفة إلا ما كان من يوم بدر. فاشتغلوا بالدعاء والالتجاء وطرق أبواب السماء، ألحوا على ربكم واسألوا الخير لأنفسكم وذرياتكم ولوالديكم وأحبابكم ولأمتكم ولأئمتكم وأوطانكم وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. فيومكم يوم مشهود ليس له عوض، وإن فات فليس له بدل. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم اجعلنا في هذا اليوم من عتقائك من النار. اللهم أنت الرحمن فارحمنا، وأنت الغفور فاغفر لنا، وأنت الكريم فأكرمنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واحمي حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه صلاح العباد والبلاد.
अल्लाहुम्मा वफ़्क़िक़ वलात उमूरिल मुस्लिमीन लिमा तुहिब्बुहु व तर्ज़ाहु या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा अंसुर जुनूदना अल मुराबितीन, अल्लाहुम्मा अंसुरहुम अला अदुव्विका व अदुव्विहिम या क़विय्यु या अज़ीज़। अल्लाहुम्मा सल्लिमिल हुज्जाज वल मुअतमिरीन व अईदहुम इला बिलादिहिम सालिमीन गानिमीन वजअल अअमालना व अअमालहुम सालिहतन खालिसा मक़बूलतन मशकूरा या ज़ल जलाल वल इकराम। अल्लाहुम्मा फ़र्रिज हम्मल महमूमीन व नफ़्फ़िस कर्बल मकरूबीन वक़्दि द्दैन अनिल मदीनीन वश्फ़ि मरदाना व मरदल मुस्लिमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना व सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन व आखिरु दाअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।